ل10 دقائق كاملة لم يتوقف المزارع مارو لوبيز عن الارتجاف وهو يجلس مع مجموعة من الأطباء المختصين في علم التشريح، والذين يحاولون أن يهدئوا من روعه لكن بلا جدوى. صدقوني، أنا لست مجنونا، إنه شيء بشع لم أرى مثله في حياتي من قبل. إنه بالغ القوة والشراسة، ولولا سرعة تصرفي لكنت ميتا الآن. للمرة الثانية حاول الأطباء تهدئته بلا جدوى، ثم قال: لقد جئت به لكم لتحددوا ماهيته قبل أن أصاب بالجنون. إنه يبدو كشيء غير أرضي، أيعقل أن أتى من الفضاء؟ وتبع قائلا وهو يرتجف: إنه في منتهى الذكاء، إنكم لم تروا نظراته لي قبل أن يهجم علي، ولولا إنني خبير بمزرعتي لما استطعت التغلب عليه، لكن القدر كان في صفي. هنا أتى طبيبا آخر بورقة ما إلى رئيس الأطباء وهو يهمس في أذنه بشيء ما، فأخذ منه الورقة ونظر إليها، ثم اتسعت عينه بمنتهى الذهول. فما الذي قرأه في ذلك التقرير المبهم؟ تابعوا معنا الحلقة حتى النهاية، ولكن قبل البدء ضع إعجابك بالفيديو فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أحباءنا المتابعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن العالم الذي نعيش به مليء بالغموض والأسرار، وكلما تقدمنا علميا تكشف لنا المزيد والمزيد من الأسرار التي تجعل الإنسان يتمنى أن يعود إلى جهله القديم. فقد صدق من قال: الجهل نعمة. وهو نفس الشعور الذي جابه العلماء الذين خضعوا لتجربة قاسية في محاولة تشريح كائن غامض أتي به إليهم من مزارع مكسيكي يدعى مارو لوبيز. وعندما أتى إليهم حاملا ذلك الكائن الرهيب في صندوق مغلق وهو جثة هامدة، كان أول ما بدر إلى أذهانهم جميعا أنهم ولأول مرة يرون مثل هذه الفصيلة، لو كانت من الفصائل الغير معروفة أو النادرة. ولكن المثير بحق هو قصة العثور على هذا الكائن، فقد اكتشفه المزارع لوبيز في مزرعته، وقال إنه كان قويا للغاية وأنه قد هاجمه، والعجيب أنه بالغ القوة بالرغم من صغر حجمه. ولقد حاول الانتصار عليه لكن بلا جدوى، حتى قفز الكائن محاولا الوصول إليه، لكنه سقط في بئر صغير للماء، وهنا حبسه المزارع داخل البئر محاولا قتله غرقا. لكن العجيب مدى قوة احتمال ذلك الكائن، فقد ظل تحت الماء ل3 ساعات كاملة بلا جدوى. أيعقل أنه يتنفس تحت الماء؟ لقد حاول إغراقه 3 مرات كاملة إلى أن خارق قواه وسقط صريعا داخل البئر. العجيب عند تشريح الجثة، جزم العلماء بأنه ليس معروفا بأي حال من الأحوال، وأنه ليس مصنفا من مخلوقات كوكب الأرض ولا حتى بين الأصناف المنقرضة منذ قديم الأزل. وكانت خصائصه التشريحية بالغة الغرابة، فقد كان هيكله العظمي أقرب ما يكون إلى تركيب الزواحف أو بهيكل السحالي بمعنى أدق. أما أسنانه فقد كانت بلا جزر في اللثة، والأغرب من ذلك قدرته العجيبة على البقاء تحت الماء لساعات طويلة بلا تنفس، بالرغم من عدم وجود ما يدل على ذلك تشريحيا. والأغرب أيضا أن جميع مفاصل جسده تشبه مفاصل الإنسان إلى حد كبير، ولديه رأسا كبيرا للغاية، حتى أنها لا تتناسب مع صغر حجم جسده، وهو ما دفعهم دفعا إلى إجراء المزيد من الاختبارات التي أكدت أنه مخلوق ذو ذكاء كبير وقادر على التفكير كالبشر تماما. ولقد انتشرت قصة ذلك المخلوق كالنار في الهشيم في المجلات والجرائد، ليس محليا فقط لكن عالميا، واندفع العلماء من كل صوب ليروا هذا الكائن عن قرب ويفحصوه. وقد أجمع العلماء بشكل قاطع أن ذلك المخلوق ليس أرضيا بأي حال من الأحوال، وأنه ليس حيوانا أيضا بكل ذلك القدر من الذكاء الذي اكتشفوه بعد فحص مخه الضخم وجسده النحيل والضئيل والقوي. وبعد فترة من الوقت شاع أيضا وبشكل مفاجئ خبر وفاة المزارع لوبيز في ظروف غامضة، وطبقا لخبير الصحون الطائرة الأمريكي جوش وارن الذي يبلغ من العمر 32 عاما، فإن الوفاة في حد ذاتها بالغة الغرابة، فقد وجدوا بقايا سيارته ملقاة على جانب الطريق. نعم عزيزي، كما سمعت، بقايا سيارته.
فقد أقر الطب الشرعي بأن سيارته تعرضت لحرارة هائلة حولتها إلى رماد، ولم يتبق من الجثة إلا بقايا أيضا بعد ذلك الاحتراق الشديد الذي أصابه. وقضية وفاة المزارع لوبز الغامضة تعد بحد ذاتها قضية أخرى لا تقل غموضا عن قضية ذلك المخلوق الفضائي، حتى أنه قد أتت العديد من النظريات، منها أن بعثة المخلوقات الفضائية انتقمت لمقتل ذلك الفضائي الصغير بقتل ذلك المزارع المسكين بهذه الطريقة البشعة. فالحرارة المتولدة عن النار واللهب والتي حولت السيارة إلى رماد كانت درجة حرارتها مرتفعة جدا قياسا بتلك المتولدة عن النار الطبيعية. بمعنى أدق، لا توجد وسيلة لذلك إلا في أماكن متخصصة للغاية قادرة على الوصول إلى مثل تلك الطاقة العالية للغاية. فكيف حدث ذلك للمزارع المسكين على جانب الطريق؟ والأكثر غرابة هو المشاهدة العديدة لظاهرة الدوائر التي كانت تظهر في المحاصيل الزراعية في نفس المنطقة التي ظهر فيها ذلك الكائن الغريب. وإذا لم تكن تعلم عزيزي المشاهد ما هذه الدوائر، فهي دوائر غامضة للغاية كانت تظهر وسط المحاصيل الزراعية بلا أثر حولها. هذه الدوائر عبارة عن حرق شديد بشكل دوائر منتظمة تظهر وسط المزروعات، حتى أنك لو ارتفعت قليلا فستراها واضحة للغاية في السماء. وقد رجح الخبراء المختصين في الظواهر الغريبة وعلى رأسها الأطباق الطائرة أن هذه العلامات هي مجرد نتاج المحركات لتلك الأطباق الطائرة عند هبوطها على الأرض، ما تسبب في احتراق المزروعات بذلك الشكل الدائري البالغ الدقة الذي لم ولن يمكن أن يحدث من الطبيعة. والواقع أن هذه ليست نهاية المفاجآت، فقد أدلى خبير الصحون الطائرة المكسيكي جيمي موسن، والذي يبلغ من العمر 56 عاما، بتصريح كان مفاجأة بعد موت المزارع الغامض، والذي كان أول شخص ينشر هذه القصة بكل تفاصيلها. فقد ادعى بأنها حقيقة وليست خدعة، وأن المزارع لوبز أكد له قبل موته أنه كان هناك مخلوق آخر شبيه بالمخلوق الآخر الذي أغرقه، لكنه فر هاربا عندما تقدم نحوه. أما الآخر فقد قتله في أحد القنوات المائية التي تمر بمزرعته. إن هذه القصة بكل تفاصيلها موثقة وبالفيديو المصور أثارت ضجة هائلة. والأكثر غموضا بعض التساؤلات المنطقية التي ألقيت بلا إجابة، منها أن المخلوق عثر عليه عاريا تماما، فإذا كان مخلوقا فضائيا فكيف كان يسير على الأرض بلا أي حماية متطورة عليه؟ ثانيا، كيف كان يسير على الأرض هكذا بلا أي حماية أو وسائل دفاع تحيط به؟ فما هو رأيك أنت عزيزي المشاهد؟ أهي خدعة أم حقيقة صادمة؟ أخبرنا برأيك في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة إكس فايلز. عزيزي متابع قناة إكس فايلز، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. ولا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو، تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة. إلى اللقاء.